فتبني من الليل. عرفتي انا با طاح عليه الدار، طاحت عليه. المحسنين جابوا. عرفتي شحال داروا لي في غرزه؟ 16 غرزه داروا لي في راسي. هادشي نهار ليلة السبت. لا هادشي دار شي عام، شي عام هذيك، وما عطاوه حتى تعويض، ومع ذلك ما عندوش. والناس اللي في شارع تامكنون طاحوا لهم الديور وما وقعت لهم حتى حاجة وعطاوهم تعويضات. علاش مال هادوك ومال هاد الناس اللي هنايا؟ مال هادوك اللي في تامكنون ومال هاد الناس اللي في جبيبان؟ بحال بحال، كيما عوضوا هادوك الناس يعوضوا هاد الناس. وانما تنشوفوا دابا ها الناس دراوش تا هما نفس المسار، ومازال هذوك اللي تما راه لاباس عليهم. هادو قدروا هذوك يكونوا تيصوتوا في انتخابات وانتم ما تيتمشيوش. لا ماشي تيصوتوا، انتم شوفوا الناس مساكن ما عندهمش حتى فين ينعسوا، تيباتوا في الزنقة، تيباتوا في الشارع. دابا انتم تنعسوا هنايا. السيدة عندها 3 ديال الدراري وتتبات في الزنقة. هما شوفوا هاد المراة كبيرة ما كاينش اللي يكون بها من نهار هي صغيرة وهي في هذيك الدار، وهي دابا خرجت للزنقه. فين بغات تمشي؟ شكون بغى يشدها؟ ما عندها لا ولد لا حتى حاجة، شكون بغى يشدها؟ السيدة ميته بالجوع. والمؤمنين غادي ينوبوا عليا. كاين المؤمنين، كاين ربي، كاين ربي، كاين ربي. المهم هاد السيدة راه عبرات داكشي اللي عندها، راه عبرات باللي عندها. دابا هاد الناس تيطلبوا حاجة وحده، تيطلبوا كيما عوضوا دوك الناس اللي في شارع تامكنون. ماشي يعوضوا، تيطلبوا غير حقهم، تيطلبوا غير حقهم عادي. هادشي ما تيطلبوش شي حاجة اللي غير سميتو. وعاش الملك.